يلا نهضروا في شي حاجه. اش بغيتو نهضروا في الناس؟ كنتي غليظه، كنتي فنه والله. شوفي اختي، نقول لك واحد جوج ديال الكلمات، نقول لكم جوج ديال الكلمات وما غاديش نعاودهم لكم. انا ما تنحملش بنادم يبقى يجي يقول لي كنتي زوينة فاش كنتي ضعيفه، كنتي زوينة فاش كنتي غليظه، ضعفيتي وانتي تخيابي، غلاضيتي وانتي تزياني. لا لا اسيدي، ما شغلو فيا حتى شي واحد، OK؟ حتى شي واحد ما يتدخل ليا في الحياة ديالي. يكفيني انني انا تنشوف راسي زوينه، يكفيني انني تنبغي راسي. ايوا خصي بنادم ماشي شغلو فيا. العام اللي جا غلاضيتي، ضعفيتي، لا حول ولا قوة الا بالله. صراحة انا مانيش مليحه، زوجي طلقت، كيفاه ننساه؟ سيري تقودي، سيري تقودي، ما كنبغيش نخسر الهضرة. ما تبقاش وحده تجي تقول لي راجلي طلقني، راجلي سخاني، شنو ندير؟ راجلك طلقك، سيري عيشي حياتك. فوقاش غتفهمي يا المكلخه يا الموسخه، حيت انا كنهضر معاكم بالادب ما تتفهموش. فوقاش غادي تفهمي ان الرجل لا الرجل لا المراة، الا المراة سمحت في الراجل فراه عطى الله العيالات، الراجل سمح في المراة عطى الله الرجال. واش عرفتي شنو هي المتعة ديال انك تذوقي بزاف ديال الرجال؟ واش عرفتي شنو هي المتعة انك تزوجي بهذا وتطلقي وتزوجي بهذا وتطلقي واو. واش عرفتي كيفاش كتقرف هذيك المراة اللي كتزوج حياتها كاملة حياتها كاملة وهي مع عبد المولى، حياتها كاملة وهي مزوجه بعبد المولى، 40 عام ديال الزواج. في الاخر تيخونها، في الاخر ما تبقاش تبان ليه زوينة، تيخون. شحال تتعجبوني فاش سيدي ربي تيخرج فيكم. انا راه غير تزاديت في وقتي، كنت زاديت قبل الوقت كون راه قلتها لامي. امي 30 عام ديال الزواج مع با في الاخر عزلت مع وحده. يا ربي تسمح لي ترفضح اسرار والديا. و30 عام ديال الزواج وديال الحب، في الاخر حصلت مع بنت دربهم في القنيته مقنتين تيوشوشوا بعضياتهم في اذنهم. اش كديري كتوشوشي الراجل مزوج في اذنه المسخه. ولكن امي عجبتني، امي كانت قافزه. امي غير حصلات ومشات طلقات، قالت له بسلامه الله يعاون قود عليا. امي شخصيتها قوية بحالي. وانتي تتزوجي ليا بعبد الفتاح وتبقاي خالصة مخلصة في حبك له. تخليك في الدار تتشقاي وتطيبي وتوجدي ليه وتلبسي ليه وتقدي ليه. واو. هو راه مشى قضى الغرض مع فاتحة وعاد راجع لعندك. واه شحال تجيني الضحكة انا. اي شي حاجة دخلتي ويلي، هادشي دخلتي. لا اختي وانا درتي باقا مسدودة، باقا فياج. الله يستر. شوفوا والله، شوفوا انا ماشي تنقول لكم فسدوا على رجالكم ولا شي حاجة، لا. شوفوا فاش تلقاي شي ولد الناس اللي تبغيه ويبغيك، شدي معاه الطريق ويشد معاك هو الطريق. الراجل علاش تيبغي واحد المراة؟ تيبغيها حيت كيشوفها قوية. الراجل ما تيبغيش المراة صاحبه الشخصية الضعيفة، ما تيبغيهاش. الراجل ما تيبغيش المراة اللي شخصيتها ضعيفة، المراة اللي مهزومه مهدوده، ما كتبغيش راسها، ما تعطيش القيمة لراسها. اقسم بالله العلي العظيم ماشي غادي نقول لكم هاد الهضرة وغنخليكم بايرات، غتقولي لي غنبقى بايره. لا، ما غاداش تبقاي بايره. انا بايره عادي، اين هو المشكل ان تكوني بائره؟ واللهم نكون بائره ولا مقرنه. القرون باء. واسمحي لي ولا البنات، ولا ما تجيش تطلبي من عندي نصائح وانا انت عارفه النصائح ديالي انا كي دايرين. سمحوا لي، ما كذبتيش الصراحة اختي. شوفوا، الا بغيتي راجلك ما يتبدلش عليك، دائما اعطي الجديد في العلاقه، دائما اعطي الجديد. فاش شوفي راسك ستعطي، شوفي وانتم الغلط اللي كديروه، كتعطيوه بزاف وشنو تتاخذوا؟ شو اش تاخذوا؟ اعطيني نعطيك. في العلاقة الزوجية ولا المصاحبانيه، عطيني نعطيك، ما تعطينيش غتقود. عطيني نعطيك، ما تعطينيش غتمشي تقود، غتمشي تقود. اي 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 اي، ما حشمتوش، ما سحيتوش. انا نعطي الزين ونعطي la taille ونعطي المؤخرة وانت تعطيني المشاكل. من انت؟ من انت؟ من انت؟ هل انت ولدتك امراة وانا ولدتني كلبه؟ من انت؟ جمع كرك معايا، غتكون معايا مخلق وغتكون معايا مؤدب وغتكون معايا ظريف ولا غتمشي تقود. انا العادي الراجل يخوني، انا الراجل يخوني ما عنديش فيها المشكل، يعطيني غير فلوس. والله ثم والله شي انا غدا ولا بعدو نتزوج مثلا ولا نتصاحب مع صاحبي ويخوني، عطيني غير فلوس، شري سكوتي، شري سكاتي. كتخوني وتمشي مع وحده اخرى تجي ونسمح ليك، شري سكوتي، رشيني، رشيني بالحب، بالحب، رشيني بالحنان، رشيني، شري سكوتي، عطيني الفلوس وخوني. واش انت ça va pas de la tête؟ ايوا غنبكي، غنبكي، اللهم نبكي ليا في دبي ولا نبكي ليا في باريس، تنشرب ليا واحد الكويس ديال القهوة قبلت هذاك Tour Eiffel، ولا نبكيو في Louis Vuitton. غنبكيو، غنبكيو خوتي البنات. الرجال تيخونوا عادي، الخيانة واحد الحاجة اللي هي normale، يكونوا غير الاخلاق والله ينعلبوها شي هموم ولا شي مشاكل. شو ما نكذبش عليكم، انا ما بقيتش كندير الراجل في قلبي، ما بقيتش كنديرو في قلبي، انا تندير في قلبي الفلوس. Je suis désolée، désolée زعما je suis désolée، je suis parce que la même chose، ما تنبغيش نخسر الهضرة، ولكن انا تندير في قلبي الفلوس، تندير في قلبي الراجل تيدخل عليا الغمة. اقسم بالله فاش كنت كندير في قلبي الراجل كنبكي والكحوليه تحت عينيا وحالتي حاله وسليبي مقطع وبيطاني كحلين وجنابي زرقين، وليت ندير في قلبي الفلوس وليت مزيانه مع راسي. انا ما عنديش مشكل الراجل يخوني، خويا عطيني داكشي اللي انا تنبغي، عطيني داكشي اللي تنبغي، تنبغي الاخلاق، تنبغي التواضع. انا ما كانش فيك هادشي اش غادي ندير بيك؟ اش غندير بيك؟ واختي سمي اخوتي، انا وليت كناخذ الحياة ببروده تامة، وليت كناخذ الحياة ببروده. واختي سمحي لي، سمحي لي، علاش انا غادا نرد لقلبي؟ انا خلقني ربي ثنا وبوكوصه وقرطاسه وفاقصه العالم. هكا خصك تبقاي تقولي مع راسك، انا الله سبحانه وتعالى خلقني ايه من الجمال، جاب لي ربي ولد الناس، تزوج بيا، كنبغيو بعضياتنا، تيبغيني تنبغيه. خوتي مرة تيبغي وحنا ديما نبقاو ناكلو العدس. انا سمحوا لي، انا ما نخونش الراجل ديالي، انا ما نخونوش، هو يخونني الله يسامح ليه، الله يسامح ليه دنيا واخره. شي انا غير شري سكوتي، غير شري سكوتي، صمون بكم عمي فهم لا يقشعون. انا اصلا déjà عورة. واه انا اصلا déjà ما تنشوفش، انا ندير راسي ما شفتش، عطيني غير الفلوس وخذ راحتك حبي.